السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة بشكل جديد. بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والسبسكرايب. طبعا زي ما احنا عارفين ان في صفقة ممكن تكون سبب في نجاح النادي من حيث الدعاية ومن حيث الفلوس اللي اتدفعت فيه ويستفيدوا منه فيما بعد، ويكون ركن رئيسي في فوز النادي ده بالألقاب ويساهم معاهم في فوز النادي بالألقاب. وزي برضو ما في صفقة تانية ممكن تكون سبب في فشل النادي من حيث الدعاية ومن حيث قلة المساهمة في الألقاب، وبالتالي النادي بيضطر يبيعه وما يستفيدش بفلوسه ولا حتى بمساهمته في الألقاب ولا بأي حاجة. طيب ده عنوان حلقتنا النهارده، أسوأ 10 صفقات في تاريخ نادي ريال مدريد. بس قبل ما نبدأ ما تنساش تضغط اللايك الجميل والسبسكرايب، وبسم الله فلنبدأ. رقم 10 معانا اللاعب رافائيل فاندر فارد، اللاعب الهولندي اللي الكل كان متوقع ان فيه كرويف جديد جاي، والكل كان متوقع ان هو ممكن يفوز في يوم من الايام بجائزة البالون دور. اللاعب ظهر بشكل لافت مع ناديه السابق هامبورج الالماني، وبالفعل اداره ريال مدريد تنجح تتعاقد معاه في صيف 2008 مقابل 15 مليون يورو. الكل كان منتظر منه اداء جميل، وان هو اصلا كان ظاهر بشكل لافت، وان اللاعب كان عمره لسه صغير. بس اللاعب فشل ذريع. لعب مع نادي ريال مدريد موسمين، شارك في 73 مباراة بمجمل دقائق 3092 دقيقة. سجل مع النادي الملكي 12 هدف وصنع 11، وحصل على لقبين مع النادي الملكي، السوبر الاسباني سنة 2008 وسنة 2009. وغادر لنادي توتنهام الانجليزي بصفقة انتقال حر، يعني النادي ما استفادش منه بجنيه واحد. رقم 9 اللاعب الفرنسي جوليان فوبرت، اللاعب ده يعني يعتبر من اغرب الصفقات اللي حصلت في نادي ريال مدريد. اللاعب لما كان مع نادي ويست هام يونايتد جاله مكالمة من موظف الانتقالات في نادي ريال مدريد، قال له احنا عايزين نتعاقد معاك واحنا حاليا بنكلم وكيل اعمالك. اللاعب فكر ان الموضوع فيه اشتغالة، قال له افصل يا عم، انا ورايا مباراة مهمة مع نادي ويست هام يونايتد. بعد ما خلص المباراة طلع لقى فعلا ان هم تواصلوا مع وكيل اعماله، وبالفعل الظهير ده انتقل في شتاء 2009 على سبيل الاعارة لموسم واحد. هو اي نعم انتقل بمبلغ مليون ونص، هو المبلغ مش كبير، بس اللاعب ده لعب 53 دقيقة مع نادي ريال مدريد، وبقيت الست شهور اللي قعدهم مع النادي الملكي قعدهم على الدكه، كان نايم. انا ما بهزرش والله. بص اللقطه دي، وزي ما انت شفت، عشان بعد 6 شهور على طول نادي ريال مدريد يرجعه تاني على مكانه في وست هام. واللاعب حتى يعني بعد ما رجع، بعد ما اعتزل وطلع، كان في تصريح ليه في لقاء صحفي قال ان هو ما خدش فرصته في نادي ريال مدريد. يا عم صباح الفل، هو ماشي وكمل مسيره متواضعه مع نادي وست هام، بس انت يعني الوقت اللي انت خدته انت ما عملتش حاجه. وبعدين انت اصلا ما كنتش مصدق ان انت رايح نادي ريال مدريد، منتظر من نفسك نجاحات. يا عم انت صباح الفل بقى. في يا عم في المركز الثامن معانا اللاعب نيكولاس انيلكا، اللاعب الفرنسي اللي كان تحديدا في سنه 1999 كان مع نادي ارسنال الانجليزي. اشتروه باقل من مليون ونص، علشان بعدها على طول يروح لنادي ريال مدريد ب 35 مليون يورو علشان ما يكملش معاهم سيزون واحد لعب. سجل 7 اهداف وصنع 6 اهداف، وكمل بقيه السيزون مستبعد بسبب خلافات بينه وبين إدارة نادي ريال مدريد، عشان بعد موسم واحد على طول يبيعوه لنادي باريس سان جيرمان ب 34 مليون يورو. اللاعب ده لو كان خد فرصته صح، او بمعنى صح لو ما كانش بيعمل المشاكل اللي كان بيعملها مع إدارة ريال مدريد، كان زمان اللاعب دوت عمل حاجة كبيرة قوي مع نادي ريال مدريد. اللاعب ده استبعد، وبعد ما راح باريس سان جيرمان هو ماشي، واللاعب ليه تاريخ حلو، بس مش الحاجة الحلوة اللي نقدر نوصفه بيها. خش بقى على رقم 7. في المركز السابع معانا اللاعب الهولندي ارين روبن. ايوه ما تستغربش، ارين روبن مع نادي بايرن ميونخ حاجه ما فيهاش خلاف. بس انا بكلمك في صفقات ريال مدريد، ما بكلمكش كتاريخ. إدارة ريال مدريد تعاقدت معاه صيف 2007 من نادي تشيلسي الإنجليزي مقابل 35 مليون يورو، عشان في أول موسم ليه مع النادي الملكي يلعب 28 مباراة، يقدر يسجل فيهم 5 أهداف ويصنع 5 زيهم. وحقق مع النادي الملكي لقب الدوري. في الموسم اللي بعده على طول يلعب 37 مباراة، يسجل فيهم 8 أهداف ويصنع 9 أهداف. لكن للأسف الموسم ده ريال مدريد خرج بموسم صفري، ما حققش ولا لقب، وأرين روبن نفس النظام، ما حققش ولا لقب، عشان يجوا في الموسم اللي بعده على طول يطردوه من النادي الملكي من قلعة سانتياغو برنابيو، علشان بريز يقول له انت للأسف مش معانا في القايمة، ويروح نادي بايرن ميونخ. مجمل لعبه مع النادي الملكي لعب 55 مباراة، سجل فيهم 13 هدف وصنع 13 زيهم. بس من وجهة نظري نادي ريال مدريد ظلمه، عشان احنا شفناه بعد ما راح بايرن ميونخ تألقه كان عامل ازاي. بس برضو هنرجع نقول عيبه في الإصابات ومشكلته في حوار الإصابات. على العموم
خش على المركز السادس. المركز السادس اللاعب اللي حاصل على بالون دور موسم 2007 2008 اللاعب ريكاردو كاكا. إدارة ريال مدريد قدرت تتعاقد مع اللاعب بمبلغ 67 مليون يورو، لكن مسيرة اللاعب مع النادي الملكي كانت عكس المتوقع بسبب إصاباته أثرت على مستواه في قلب أرضية الملعب، وما خدش ثقة المدرب جوزيه مورينيو. اللاعب ريكاردو كاكا قعد في قلعة سانتياغو برنابيو 3 مواسم، شارك في 120 مباراة، سجل فيهم 29 هدف وصنع 39 هدف. ماشي، انت لو هتبص في الاحصائيات يعني هو اصلا كان بيلعب اصلا صانع العاب، ومكانه ما كانش موجود ساعتها في نادي ريال مدريد، بس كل المساهمات دي ما كانتش مؤثرة في قلب أرضية الملعب، او بمعنى صح ما كانتش مؤثرة مع النادي الملكي. حصل مع النادي الملكي في 3 مواسم 3 بطولات، الدوري الاسباني والسوبر الاسباني وكاس ملك اسبانيا، وفي الاخر راح لنادي اي سي ميلان بصفقه انتقال حر، بصفقه مجانيه. يعني بمعنى صح نادي ريال مدريد ما استفادش منه بجنيه. اللاعب ما كانش مؤثر بالطريقه اللي الناس كلها كانت متوقعاها. فنقدر نقول ان الاصابات كانت سياده الموقف، وما ادتش ريكاردو كاكا الفرصه ان هو يدينا احسن اداء ليه. المركز الخامس معانا المهاجم الهولندي هانتلر، المهاجم اللي انتقل من نادي اياكس امستردام الى نادي ريال مدريد في شتاء 2009 علشان يروح بمقابل 27 مليون يورو، يعني مبلغ مش قليل. اللاعب قعد مع نادي ريال مدريد 6 شهور، وبعدين على طول راح نادي اي سي ميلان مقابل 15 مليون يورو. يعني تشوفوا الخساره قد ايه. وغير كده وكده يعني عمر اللاعب كان قليل، يعني اللاعب كان عنده 25 سنه، والفترة اللي قعدها مع النادي الملكي سجل فيهم 7 أهداف وما صنعش ولا هدف. بس من وجهة نظري إن هم استعجلوا عن اللاعب ده. اللاعب لعب 1100 دقيقة، يعني بمعدل 55 دقيقة في كل ماتش لعبه. في المركز الرابع معانا المدافع الانجليزي جوناثان ويدجت، اللاعب اللي انتقل من صفوف نادي نيوكاسل الانجليزي الى نادي ريال مدريد في صيف 2004 علشان ينتقل بمقابل 18 مليون يورو. وده طبعا كان سعر كويس، يعني ما كانش سعر تعبان بالنسبه انت بتتكلم في مدافع، وعمر اللاعب كان 24 سنه. المشكله ان اللاعب قضى مع النادي الملكي 2 سنين، اول موسم ما لعبش ولا مباراه ولا حتى شارك في اي حاجه بسبب الاصابات المتكرره، قضاهم في المستشفيات، عمل زي عثمان ديمبلي مع برشلونه. ما علينا. وبمناسبه بقى برشلونه، هيبقى الحلقه الجايه هتبقى عن اسوأ 10 صفقات في نادي برشلونه. خلونا بس ايه في المفيد وخلينا نتكلم في المهم. اللاعب اول موسم ليه قضاه في المستشفيات، ما لعبش مع النادي الملكي ولا ماتش. المشكله مش في كده بس، لا، المشكله انه في اول ماتش ليه مع النادي الملكي قدام اتلتيك بلباو يسجل جون في نفسه، وكمان يحصل على بطاقه حمراء، علشان بعدها على طول اول ما السيزون خلص النادي ريال مدريد يشيعوا على الدوري البرازيلي. ده اصلا انا مش عارف اصلا ايه النادي اللي كان هيقبل بلاعب زي ده. يعني بمعنى صح كان لاعب في القاعه، والنصيبه انه راح بصفقه مجانيه او كانت تقريبا بمليون ونص. يعني بمعنى صح ريال مدريد ما استفادش باي حاجه، بل بالعكس ده دفع 18 مليون غير حتى مرتبه، غير الفلوس اللي صرفها على المستشفيات لما كان حضرته مصاب. المركز الثالث بقى، وده اللي كان لاعب انا لو كنت طول احطه في المركز الاول كنت حطيته، بس للاسف المركز الاول ليه مكانه خاصه خالص. طيب معانا في المركز الثالث اللاعب الصربي لوكا يوفيتش. في صيف 2019 النادي الملكي يتعاقد مع اللاعب لوكا يوفيتش مقابل خد التقيله 63 مليون يورو علشان يقدر يعوض الموسم اللي طلعوا بيه من غير رونالدو، وحتى كمان كان موسم فشلوا فيه فشل ابن كلب، استغفر الله العظيم يا رب. فالفكره كلها ان اللاعب ده كانوا حاطين عليه امال حلوه، وكلهم كانوا بيقولوا ان اللاعب ده يا جدعان ده رونالدو الجاي، بقول لكم ايه بقى واللاعب بقى سنه صغير 22 سنه ولا 23 سنه وهيقدم معانا. اللاعب اتدفع فيه 63 مليون يورو، كلهم فلوس حرام في حرام. اللاعب لعب موسمين مع النادي الملكي، سجل في الموسمين كام؟ يعني لو هنقول مثلا بالمات 15 هدف، لا ده سجل 3 اهداف. ايوه سجل 3 اهداف في موسمين 2، وصنع 5 اهداف. ولعب كام مباراه؟ لعب 51 مباراه. اللاعب فشل ذريع جدا جدا، وفي الاخر يروح لنادي فرانكفورت الالماني ويروح بصفقه انتقال حر، وفرانكفورت ما يدفعش فيه جنيه واحد ربنا. يعني انت متخيل؟ يعني اللاعب ما استفادوش منه بجنيه. فشل ذريع، يعني فشل لا يوصف. اللي هو انت حتى انت ما استفدتش منه باي حاجه، يعني اللاعب ما ساهمش في حاجه، ما ادكش افضل اداء، وفي الاخر طلع بصفقه انتقال حر، فلوسه حرام. عشان يبقى معانا في المركز الثاني اللاعب البرازيلي زي روبرتو. ريال مدريد وقع مع اللاعب من نادي بورتغيزا
اسم غريب بس ما علينا. في يناير سنة 1997 مقابل 9 مليون يورو، طبعا رقم كبير في سنة 1997. انت ما تستهنش بالرقم. انت دلوقتي انت بتتكلم في 100 فانت ما بالك في وقتها ال 9 مليون دول كانوا عاملين كام؟ علشان اللاعب يبدأ رحلته بغيابات كتيرة جدا بسبب الإصابات، ويقدر يحقق مع النادي الملكي في خلال سنة ونص 3 ألقاب، منهم دوري أبطال أوروبا ومنهم دوري أسباني ومنهم دوري السوبر الأسباني. لعب 21 مباراة، سجل فيهم هدف واحد وما صنعش ولا هدف. يعني بمعنى صح اللاعب وجوده كان زي عدمه. وبعدين ينتقل لنادي بايرن ليفركوزن علشان يأدي معاهم أداءات حلوة وينجح في الدوري الألماني، ويبين لنادي ريال مدريد إن هم تسرعوا في بيعه. في المركز الاول معانا طبعا كلكم عرفتوه، اللاعب الغني عن التعريف، انا مش بتريق عليه، بس اللاعب مع نادي تشيلسي كان فاجر، كان جامد، كان جاحد. المشكله كلها هنا اللاعب ايدن هازارد، مركز واحد بلا اي خلافات، طبعا كلكم هتتفقوا فيه ان هو هيبقى معانا في المركز الاول. ماشي، ايدن هازارد انا عارف وواثق ان اكبر سبب او من ضمن الاسباب اللي كانت ادت الى فشله، اول حاجه ودي طبعا ما فيهاش كلام، اللي هي حاجه فوق الكل، الاصابات، دي حاجه معروفه. تاني حاجه ان اللاعب كان رايح وكان واثق ان هو هياخد مكان كريستيانو وهيكون هو تاريخ النادي الجديد، هو اصلا عنده 28 سنه. المهم، ومن ساعه ما راح النادي نسي يعني ايه كوره، نسي يعني ايه لعب. ده مش عيب من الاداره، لا ده عيب من اللاعب. والكارثه ان اللاعب عنده 28 سنه وراح نادي ريال مدريد بمقابل 115 مليون يورو وهو عنده 28 سنه. فدي اول غلط من الاداره. الاداره كانت شاربه حشيش ساعتها اصلا، معرفش الاداره كانت شاربه ايه ساعتها، ما علينا. اللاعب لما راح بمقابل 115 مليون يورو قضى مع النادي الملكي مسيرته كلها بيدف الدكه في المستشفيات وقله لياقه ووزن زائد. يقعد مع النادي 4 سنين، شارك في 76 مباراة، سجل في 76 مباراة دول كام هدف؟ 7 أهداف وصنع 12 هدف. بس اللاعب حاليا على الله، وهو بقى ايه، راح كده نفخ صدره، انا جاي لك يا باشا من نادي تشيلسي، وجاي لك قبلها كنت واخد مركز ثالث في كاس العالم للمنتخبات، وغير كده وكده انا لاعب فاجر وانا اللي اخد مكان كريستيانو. فدي في حد ذاتها حاجه وحشه. لاعب ايدن هازارد وهو اصلا في قلب المؤتمر الصحفي، انا فاكر ساعتها لان انا كنت بسمع المؤتمر الصحفي، لان انا بعشق حاجه اسمها ايدن هازارد. ايدن هازارد جه ساعتها قال لهم انا جاي هنا عشان اصنع تاريخ للنادي، كل فخر كده وبكل ثقه بنت كلب كدابه. ما علينا، كده نكون خلصنا حلقه النهارده. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب وفجروا زر اللايك والاشتراك. انا بقول لكم انا زوري تعبني ومع ذلك بصور لكم حلقه وانا تعبان والله، فانتوا قدروا تعبي ده. باذن الله الفتره الجايه هيبقى في شغل كتير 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 كتير. احنا كده حرفيا كل يوم ويوم بنرفع لكم حلقه. انا قعدت غايب يجي شهرين ورجعت لكم، كل يوم ويوم بنرفع حلقه، ومع ذلك التفاعل ضايع. يعني انا حاله بيب جوارديولا هتلاقوها في بلاي ليست مدرب عملاق ظهر لكم فوق في الاي، خشوا اتفرجوا عليها. الحلقه ديت انا تعبت فيها جامد، تعبت فيها قوي. في الاخر الحلقه الفيو بتاعها ضايع. وبس، ما تنسوش اللايك والسبسكرايب. سلام.